ميشيو او كوزامي بالطريقة الاصلية او الطريقة الايطاليه. كنتبلوا الدجاج وكنشحروه، من بعد كندوزو كنحضروا البيشاميل. بالنسبة للمقادير والطريقة ديال البيشاميل وحتى التتبيله ديال الدجاج غنخليهم لكم في صندوق الوصف اسفل الفيديو. كناخذ واحد ال moule تنديروا البيشاميل، كنديروا بطاطا مقلية مربعات او ممكن ديروها هكايا طويله، وكنديروا لانشون. انا عندي هنا لانشون، ممكن ديروا من الاحسن ديروا la dinde fumée، ما كانش متوفر عندي. وكنديروا قطع ديال الدجاج اللي شحرنا من قبل وكنغطيوهم كامل بالكامل في ال sauce béchamel مرة اخرى. وكنديروا الفرماج، يا اما الفرماج محكوك اولا هذا الفرماج ديال الساندويشات، كيجي طبق اللي ساهل ولذيذ بزاف بزاف، اكيد تيعجب وليداتكم هكا الغدا ديال المدرسة او ممكن تحضروه في المائدة الرمضانيه. وكان هذا هو الغديوه ديالنا. انا هنا درت gratin ب les pâtes في الفران ودرت معها هاد الكوزاميه هذه رافقتها معها. كنتمنى تجربوا الوصفة وتعجبكم.